ثمانية فيفري 1993، ناشطة بن متير، عدد 19، منزل بورقيبة بنزرت، بين مغرب وعشية على حسب كلام أمي. جيت للدنيا أمي تعبت، خاطر الوحيد في خواتي اللي جيت بالعملية. أمي كانت تقولي ولدي راسك كبير، ما نجمتش نخرجك نورمال. نعرف ديما في مخي الحكاية اللي انت تعبت عليا برشا، الحكاية اللي كانت تحكيها لي ديما ولتو مازلت تحكيها لي، تقولي بعد ما ولدك دايخة ما نجمتش نراك. جابوك عندي حطيتك تحتي وبديت نمس في عينيك، فمك، بدنك، خشمك، راسك، وذنيك، يديك وساقيك، ومن بعد بلاي سخرة مش لازم تعرفهم. أمي نحبك يا هاوك، حكيتها لتونس الكل الحكاية. الفازة اللي بعد قتلي كي كبرت وصلت عمرك عام، ما تتكلمش، ما انطبتش لا بابا لا ماما، خفت هزيتك للطبيب قتلي طلع لسانك لازق، قتلي وانا نقول يا ناري على ولدي طلع بكوش. أمي ولدك طلع يتكلم أكثر من لازم مرة أخرى. أمي نحبك يا نحبك بابا، بابا عشت معاك كيف صاحبي، ما يحكيش برشا، تعب برشا، يعرف كان قوم جيب عشاك، قراني وراني، لبسني وكلني، طردني زادة وضربني برشا، حبيت نقولك كل كف كليتو من عندك هو اللي خليني نزيد خطوة. بابا نحبك برشا. خواتي صابرين، أمي ثانية هيك اللي كيف تغيب أمي تلقاها يتعلق وتبوس، صابر شاطري هيك اللي هيا هاني معاك وبرد وتلقاني بدارك وديما معايا، شيما بنتي اللي كي كبرت حسيت روحي مسؤول عليها، حبكم برشا، حبيت نقول لكم أنا لهنا إن شاء الله في ظهركم اليوم وغدوة. ما ننساش معز خالي وتلال الحوت اللي عايش عيلة كاملة، خذيت منه مصروفي ولغة إيجا شبيك خالي راي مقاينة، قولي هاك وقت اللي هو ما عندوش. نحبك برشا خالي عزيزتي، زادة نحبك برشا، منين بدالكم حومتي، من الخضار للدجاج للجزار، البني الدهان حمل العليلج، خدمتهم الكل ما عرفتش ولا حشمت بروحي نهار، كسرت راسي تعبت، قنطرت، تفجعت، خفت، واليوم فرحت بيكم وبالعبيد اللي قالت فينا حتى حبة. من وقتها تعلمت وليت ما عادش نعيف، كنت الرافي عينين اخواتي وامي وبابا وعائلتي الكل، ياسين اللي هو انا الطفل الممراض اللي ياسر يمرض، وولد امه صعيب باش ينجح، ماني جاي اللوم خاطر عندهم الحق، انا بيدي ما كانش عندي ثقة في روحي، الله غالب ابتلاء الحمد لله، الضربة اللي ما تقتلش تقوي، موسيقى غرامي من الصغرى حبيتها برشا، سمعت برشا، تعلمت نكتب ونخلق مواضيع نحكيهم للروحي قبل العباد، لقيت عباد من تبيا وأولهم خويا اللي شجعني برشا، ومنزل بورقيبة وجرزونة وبنزرت اللي علمتني برشا، ما ننساش فالديز اللي وقت نسجلوا التيتر مزيان يقول لي يا صنفور راك باش تنجح، قول لي فالديز يهاول في الحكاية، ما ننساش عمليانو صاحبي اللي نحبه لتو غير هو متغش عليا شوية وبرا، فر حبيب عاطف سلامبس سمرا ومينوكس لا راب كاتي بلاك سوكي سعد لطفي نوردوس وسمان الناركو دي جي مادي احلى دي جي في الدنيا وفارس المونتور الكبير، هذي الكل كان باش نبقى نسمي باش يطلع علي النهار وما نكملش، حاسيلو اللي حكيتو هذا الكل ملخص متاعو اميرة بنتي اللي خرجتها انا من كرش امها واذنت لها في وذنها واعطيتها لامها وخرجت بكيت برشا، خفت من الدنيا والمسؤولية وهي سبب كبير لكوني انا موجود اليوم لهنا معاكم، لا فامي حبيت نعطيكم قلبي شنية اللي قاعد يحرك فيه، سامحوني كان طولت عليكم، انا اليوم لهنا حبيت نحكي حكاية متاع حب على موت على حياة، حبكم برشا صنفور.